ليت معناها التمني وهو طلب المستحيل غالبا يما هون نجر مفلقنو بغالب بغير الغالب بغير الغالب شكر لهم يمي هون نجر نفلق إن شاء الله أو ممكن الحصول مجنيته يمن أو ممكن الحصول مجنيته ده مو بيمتشون يشله مع من بيجلس مع العسر كمكبدوجا أي سنت ناس نفطروا كمكبدوجا فالمستحيل له ليت الشباب عائد تملاش أو قطعنا قريتشوالو ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشي عند وقتنا عندنا كم تملسنا ارجنا من دارجين بنقر كتسيل ليت الشباب يعود يوما يعود يميلو إن يشباب يميلو ليت الشباب يميلو سمونا خبر على المهم ليتم هون مستحيل ولا نقرن ممكن اسكهنا ليت محمدا حاضر عنده محمد حاضر بهنا فتجنبيه تمنيه